بينما تشتبك جيوش روسيا وأوكرانيا على طول الجبهات الحدودية وصولا إلى قلب المدن الأوكرانية. كل العالم يراقب باهتمام سواء الحليف لهذا أو المدافع عن ذاك، لكن عين الصين ليست ككل الأعين، لأنها تنظر اليوم إلى سيناريو يحاكي ما تحيك له بكين في بقعة أخرى من العالم، وتراقب عن كثب لتقييم ردود الفعل الأمريكية والغربية إذا قررت القيام بعملية عسكرية لضم تايوان بالقوة، خاصة وأن بكين كثفت من اختراقاتها للأجواء التايوانية ومن مناوراتها العسكرية قبالة سواحلها وعلى حدودها، حتى نشرت وسائل إعلام مؤخرا مقطع فيديو يظهر أحدث حاملات الطائرات في الجيش الصيني تبحر عبر مضيق مقابل تحشيد الولايات المتحدة لأكبر حاملاتها للطائرات بالقرب من السواحل الشرقية للصين. أما الجيش التايواني فهو اليوم في حالة استنفار كامل، ويتدرب جنوده على سيناريو يأملون ألا يحدث أبدا، لكن يبدو أنه لن يكون مختلفا عن سيناريو الغزو الروسي لأوكرانيا، حتى يبدو أن تايوان من شدة ما أحست بتشابه مصيرها مع أوكرانيا ذهبت بعيدا بأغضاب موسكو عبر التبرع ب10 طائرات مسيرة من دون طيار لصالح الجيش الأوكراني. ما أشبه اليوم بالغد. ليست الرسائل السياسية فقط ما يجعل تايوان ومن خلفها أمريكا مقتنعتان أن الغزو الصيني قادم لا محالة لتايوان، وبالنظر إلى التوقيت فإنه في نفس اليوم الذي بدأ فيه الهجوم الروسي على أوكرانيا، أي في 24 من فبراير، اخترقت 9 طائرات حربية صينية الأجواء التايوانية دون أن تعترضها الدفاعات الجوية. ورغم وضوح الرسالة إلا أن الاختراق لم يكن معزولا عن سياق طلعات جوية كثيرة انتهكت بها الصين أجواء تايوان، إذ شهد عام 2021 و2022 عشرات الاختراقات عبر طائرات حربية صينية جي 16 وجي 11. كما أن الرسائل السياسية لم تتوقف عبر تصريحات صينية تتحدث بشكل واضح عن قرب اجتياح تايوان عسكريا، مع تحذير الولايات المتحدة الأمريكية بالدرجة الأولى من مجرد التفكير بدخول الحرب إلى جانب تايوان، لأن واشنطن هي من تحول دون ضم جزيرة تايوان إلى البر الصيني منذ 1949 عندما لجأ إليها القوميون الصينيون بعدما خسروا الحكم في مواجهة الشيوعيين، حتى وصل الأمر بالسفير الصيني لدى واشنطن تشينغ تشانغ إلى اتهام أمريكا باللعب بالنار التي ستحرق الجميع، وأن دعم أمريكا لاستقلال تايوان عن الصين سينزلق بالبلدين لصراع عسكري. كما أن وزارة الخارجية الصينية كانت واضحة بالرد على تكثيف أمريكا مرور سفنها الحربية عبر مضيق تايوان بالقول إن الولايات المتحدة ستدفع ثمن باهظا لأفعالها، وذلك بعد أن فهمت الصين الرسالة الأمريكية لتايوان والسعي لطمأنة حكومة تايبيه عبر سفنها المارة في مضيق تايوان الذي يفصل الجزيرة عن البر الصيني على مسافة 150 كيلومتر، بأن واشنطن لن تتخلى عن تايوان حال تعرضت لهجوم صيني. وهذا ما يفسر تجمع 3 حاملات طائرات أمريكية عملاقة في جزيرة اوكيناوا اليابانية القريبة من السواحل التايوانية والصينية، وعلى متنها أقوى الطائرات الحربية F-35B، قبل أن يأتي رد الصين بتكثيف مناوراتها العسكرية البحرية عبر 10 ألوية من الجيش الصيني تنفذ تدريبات في سواحلها الشرقية، كما أجرى قبلها الجيشان الصيني والروسي بالأراضي الصينية مناورات عسكرية شملت 10,000 عسكري تحت شعار التعاون في رسالة شراكة عسكرية تتعدى التعاون الاقتصادي والدبلوماسي. الصين تستعد للغزو. رغم انشغال العالم بحرب بوتين على أوكرانيا، إلا أن أمريكا لم ترفع عينها عن الصين وتحركاتها في المحيطين الهندي والهادئ، خاصة بعد أن سلحت الصين بشكل كامل 3 جزر اصطناعية شيدتها في بحر الصين الجنوبي المتنازع عليه، ونشرت فيها منظومات صواريخ مضادة للسفن والطائرات ومعدات ليزر وتشويش وطائرات مقاتلة في تحرك يشي بقرب العملية العسكرية الصينية ضد تايوان، حيث باتت الصين تحشد اليوم على القرب من تايوان أكبر حشد قوات عسكرية صينية منذ الحرب العالمية الثانية،
كما أنهت الصين مؤخرا بناء ترسانة صواريخ وحظائر طائرات إضافة إلى أنظمة رادار وغيرها من المنشآت العسكرية في جزر ميستشيف ريف وسوبيريف وفيري كروس ريف بهدف توسيع القدرة الهجومية للصين خارج شواطئها القارية، ما يمكن الجيش الصيني من التحليق بمقاتلات وقاذفات إضافة إلى القدرات الهجومية الأخرى لأنظمة الصواريخ. تايوان ليست أوكرانيا. يبدو أن السؤال الذي يؤرق تايوان اليوم: ما الذي يضمن أن أمريكا ستحارب الصين لأجلها؟ خاصة وأن السيناريو الأوكراني ما زال ماثلا حتى اللحظة، حيث ظلت واشنطن تجيش وتتوعد روسيا بالويل حال غزت أوكرانيا، لكن قبل أيام من الهجوم أعلنت أمريكا بوضوح أنها لن تدخل الحرب ضد روسيا دفاعا عن أوكرانيا، واكتفت بفرض عقوبات اقتصادية ودبلوماسية على موسكو وتزويد كييف بأسلحة خفيفة مضادة للدروع والطائرات. وهنا تعلم حكومة تايوان أنها على غرار أوكرانيا ليست عضوا في حلف شمال الأطلسي الناتو، ولا ترتبط مع الولايات المتحدة بأي اتفاقية للدفاع المشترك باستثناء مذكرة تفاهم عسكرية. كما أن هناك فارقا جوهريا من وجهة نظر الصين، إن ما سيحدث بين تايوان والصين شأن داخلي، أما ما يحدث بين روسيا وأوكرانيا صراع وحرب بين دول. ورغم كل هذا إلا أن هناك نقاطا تشي بأن واشنطن ملتزمة بالدفاع عن تايوان أكثر من التزامها حيال أوكرانيا، جراء أسباب تاريخية تتعلق برفض تايوان الدائم للشيوعية، بينما كانت أوكرانيا إلى زمن طويل جزءا أصيلا من شيوعية الاتحاد السوفيتي. كما أن لأمريكا أهداف استراتيجية أكبر تتمثل بمحاصرة الصين من الجبهة الشرقية ضمن حزام يضم كل من اليابان وكوريا الجنوبية وتايوان. وما زال أكثر ما يهم واشنطن والعالم في تايوان أنها تصنع نحو ثلثي الإنتاج العالمي من الرقائق الإلكترونية التي تدخل في صناعة مختلف المنتجات الإلكترونية والتكنولوجية مثل السيارات والطائرات والصواريخ، فيما لا تنتج الصين سوى نحو 5% من هذه الرقائق الإلكترونية. وفي حال سيطرة الصين على تايوان فإن سوق الرقائق الإلكترونية العالمية سيغدو بيد الصين، ما يجعل أهمية تايوان الاستراتيجية بالنسبة للولايات المتحدة أكبر بكثير من أوكرانيا المصنفة حتى بالنسبة لأمريكا كحديقة خلفية لروسيا لن يتنازل عنها بوتين أو أيا كان الحاكم في الكرملين. حسابات ما قبل الحرب. رغم نفي الصين علمها بالهجوم الروسي على أوكرانيا، إلا أنها قد تستغل انشغال الولايات المتحدة الأمريكية بالحرب في شرق أوروبا للبدء في عملية نقل ضخمة لقواتها إلى جزيرة تايوان، وهو الأمر الذي تستعد له الصين منذ سنوات طويلة. ويبدو أن الوقت قد حان، خاصة مع يقين الصين أن الغرب وأمريكا يحاولان إنشاء نسخة جديدة للناتو لمنطقة المحيطين الهندي والهادئ. ورغم كل هذا، لكن يبدو أن بكين ما زالت تحسب معدلات الربح والخسارة إذا أقدمت على خطوة بهذا الحجم تتجلى بضم تايوان بالقوة، ليس فقط من الناحية العسكرية بل أيضا من الناحية الاقتصادية، إذ أن الصين ليست بوارد التسبب بانتكاس اقتصادها جراء عقوبات تلجم التنين الاقتصادي الصيني عن الأسواق الغربية، خاصة وأن الصين جربت قبلنا الحرب ضد فيتنام في 1979 وسامت الكلفة والخسائر الاقتصادية الكبيرة للحرب. لذلك كانت حرب فيتنام آخر حرب تدخلها الصين، ما حولها إلى مارد اقتصادي قادر على الإضرار بالاقتصاد الأمريكي، غير أن مواجهة عسكرية واقتصادية شاملة بين الصين والولايات المتحدة الأمريكية حول تايوان قد يجر بلدانا أخرى إلى دوامة حرب عالمية ثالثة، خاصة إذا تزامنت مع الحرب الروسية الأوكرانية في وقت ما زالت الصين لم تضمن أن رد فعل أمريكا على غزو تايوان سيكون مماثلا لرد فعلها على غزو أوكرانيا.